اليوم كان في قدمت محاضرة أثار الفضاء المنهجية عن التخطيط الإسرائيلي للمياه في فلسطين، عن تأثيره على الطبيعة، تخريب الطبيعة في فلسطين، وعن تأثيره على الفلسطينيين بشكل خاص، على نمط حياتنا، على ارتباطنا بالبيئة ومعرفتنا. المحاضرة هي كانت ضمن مهرجان فلسطين 128 مبادرة حركة شباب حيفا، اللي هو أسبوع مشاريع وورشات ومعرض أزياء اللي بتتناول قضايا بيئية بفلسطين. المحاضرة بالأساس تطرقت كيف كل مشاريع المياه الأولى الإسرائيلية ما قبل النكبة استمرارا للسنوات الأولى تاعت قيام دولة إسرائيل، ولاحقا أو مؤخرا نقول وصولا لتحلية المياه، كيف كل هاي المشاريع كانت كمان أداة استعمارية اللي ساعدت الحركة الصهيونية بتخطيط وبناء المشروع الاستعماري الإسرائيلي، وتوصيل مياه على كل أرجاء فلسطين، تغيير شكل الطبيعة، وتمكين هذه الأعداد الهائلة من المستوطنات الزراعية، من الأعداد المهاجرين اليهود اللي أجوا على فلسطين، والسيطرة على مساحة جغرافية كبيرة. بخلال عرض هاي المشاريع طبعا حكينا عن كيف الفلسطيني خسر أرضه ما ارتوتش وما وصلوش مي وما استفادش من هاي بالمرة من طبيعته، من هاي المشاريع اللي سيطرت عليها الدولة، زائد إنه عشنا جفاف، وبعده جفاف الطبيعي متواصل. خسرنا الأنهر، خسرنا البحيرات، خسرنا مياه جوفية، الأرض جفت، واليوم إحنا بنعيش على مياه محلاة كمان مرة بسيطرة إسرائيلية عشان نقدر نشرب مي. هذا هيك باختصار كان التقديم، بمحاولة بس إنه نقول إنه هذا التخطيط تاع المياه هو تخطيط سياسي استعماري، ولازم يكون جزء من تفكيرنا كفلسطينيين، كيف نعرف نسترجع طبيعتنا وبيئتنا ونتعلم عنها ونعرفها ما قبل هذا التغيير الكبير.